فوزي. كان أول مرة تشوفوني ما تنساوش تضغطوا like و subscribe وتفعيل خاصية الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. شرحنا اليوم هو شباب كيفاش تربح من التيك توك ومن الفيديوهات الخاصة بك. نعم، من الفيديوهات الخاصة بك. يلا شباب لنشاهد التحديث الجديد الذي قام بتنزيله التيك توك. شباب نقوم بالدخول إلى ال Play Store ونقوم بعمل mise à jour شباب ليتم تثبيت معنا خاصية الربح في الفيديوهات الخاصة بنا. شباب كمل معنا التحديث الجديد، نمشي وندخلوا للتيك توك، تطبيق التيك توك، كيفاش تربح من فيديوهات الخاصين. هذا يا شباب صانع محتوى، هذا ينجم يربح من الفيديوهات الخاصين به في التيك توك. يعني أنا أي شخص يدخل الفيديوهات الخاصين به ينجم يبعث له هدية، والهدية هذه هي نقاط، النقاط هذوكم تحولهم من بعد لفلوس. الحاجة هذه بسيطة برشا، لازمك تكون صانع محتوى باش نجم تربح من الفيديوهات الخاصين بك. ان شاء الله يكون الشرح بسيط برشا، وان شاء الله نكون ما طولتش عليكم. شرح بسيط، وما تنسوش ال like و subscribe وتفعيل خاصية الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد.